السلام عليكم ويا مساء الفل والياسمين عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وفي احسن احوال. وحشتوني جدا. نزلت الفيديو امبارح كان بدري شويه، فمش عارفه كلكم شفتوه ولا لا، بس ان شاء الله ان شاء الله يعني هنزله على طول، يعني على الساعه 11 بالليل. ده انسب ميعاد علشان بعرف ان انا اسجل الوقت بوقته بعد ما ولادي يناموا كده. فاول ما بخلص يعني تصوير وتسجيل وكده ان شاء الله هنزله لكم على طول. يعني هو دلوقتي قدامه حوالي نص ساعة أو ساعة إلا ربع بالكتير إن شاء الله ويكون نازل لكم. المهم زي ما انتم شايفين بقى النهاردة هنبتدي بفطار، الروتين ده كان يوم الأجازة. فزي ما انتم عارفين يوم الأجازة لازم فطار محترم، فعملت هنا طبق فول كده محترم. أنا بهرسه بالهراسة العادية خالص، يعني أنا بستسهل الصراحة الهراسة عن عن الكب أو الخلاط أو كده. وكمان أنا مش عاملة فيه ولا بصل ولا توم ولا طماطم، يعني لو أنا كنت عاملة فيه خضار كنت هاستخدم لا إما الخلاط لا إما يعني المفرمة الصغيرة. بس الصراحة بدل اللي أنا عاملاه عادي كده بشوية زيت أو شوية سمنة وبهارات وخلاص وبس، يعني مش أكتر ولا أقل. باهرسه بالهراسة بتفرمه حلو جدًا برضه. وبرضه لو أنتِ مسوية الخضار برضه كويس بتهرسها معاه، يعني هي مش بتبقى حلوة جدًا، بديلة خالص الخلاط والكبة والحاجات دي. المهم تعالوا هنعمل بيض برضه. فيعني زي ما انتم شايفين كده أنا واقفة باعمل الفطار، وكان عندي هنا أكل بايت من قبلها بيوم، فما كنتش الصراحة عملت أكل النهارده. عملت شوية بسلة بس مع الأكلة دي وخلاص، وكنت صاحية من النوم بقى لازم فنجان القهوة أو مَج النسكافيه. فطبعًا بدال بقى ولادي وجوزي صاحيين وكده، فمش عارفة إن أنا أفصل النُص ساعة اللي أنا باخدها الصبح دي، فرُحت قُلت يالّا مش مشكلة هاعملها وأنا واقفة باعمل الفطار. فزي ما أنتم شايفين يعني اليوم بدأ بقى بالفطار، وكمان خرجنا، فالفيديو إن شاء الله هيعجبكم بإذن الله، لإن في كذا حاجة حلوة. خرجنا وجينا وعملنا فطار واتغدينا، شوية حاجات كده إن شاء الله هتعجبكم جدًا. المهم زي ما أنتم شايفين كده اليوم هيمشي معانا إزاي، بإذن الله الفيديو هيكون حلو كده وممتع، ويالّا نقضّي اليوم مع بعض، ويالّا خلاص هانت ما عادش غير 4 مشتركين بس على ال1000 مشترك. يا ريت بقى كل اللي يشوف الفيديو يحط لايك ويعمل اشتراك علشان نعمل حفلة صغيرة كده على قدنا، احتفالًا بال1000 مشترك، عشان بجد تعبت فيهم جدًا، جدًا، جدًا. يعني ال1000 مشترك دول بجد جبتهم يعني بالتعب، يعني هُم لسه 4 مشتركين بس، لسه باقي 4. بس والله العظيم يعني ال1000 مشترك ده جاب بصعوبة، صعوبة، صعوبة. سنة كاملة على القناة 235 حاجة أو حاجة و40 فيديو، ولا جبت لسه ال4000 ساعة ولا كمّلت ال1000 مشترك، يعني لسه لي 4. فيالّا يعني هانت الحمد لله، هانت الحمد لله، أول شرط على الأقل هيتحقق. طبعًا هو نزل الخاصية الجديدة اللي هي بتبقى 3000 ساعة و500 مشترك. طبعًا فعّلت ال500 مشترك بس لسه ما فعّلتش ال3000 ساعة. فدعموني بقى ويا ريت تتفرجوا على الفيديو إن شاء الله 5 دقايق بس علشان الفيديو يرفع معايا بعد كده. يعني لو 5 دقايق بس الفيديو، بعد كده اليوتيوب بيعرف إن هو حد شاهده كويس فبيرفعه لأي حد تاني. فزي ما أنتم شايفين خرجنا الخروجة الحلوة دي، كنا هنا على البحر للناس اللي عايشة هنا. الحتة دي اللي هي في برياية بنات، المنطقة ما شاء الله جميلة جدًا، اللي هي الكورنيش ديّة، وتحت في حجارة كده تقدري إن أنتِ تنزلي وتقعدي هناك، فحلو أوي. ركننا كده ونزلنا بقى قعدنا شوية حوالي نُص ساعة كده على البحر. الجو كان حلو أوي النهارده، الشمس كانت طالعة كده وبقى لنا فترة كبيرة ما خرجناش، فقُلنا نخرج شوية، يعني نتفرج بقى على البحر، نقعد نشم شوية هوا نضيف، يعني تغيير جو. فزي ما أنتم شايفين ما شاء الله السما بقى بالبحر بالحاجة، بُصّوا شكلها يجنن. سبحان الله بجد، يعني البحر فعلًا شكله جامد جدًا، يعني أحس إن هو فعلًا بيغيّر النفسية 180 درجة. طبعًا أنا من كتر المناحية بتاعة طول اليوم فصوتي رايح، فعايزاكم تعذروني. طبعًا الواحد بييجي على آخر اليوم وخلاص بيفصل، يعني مناحية الولاد عشان يناموا دي لوحدها بقى بطول اليوم، فاهمينّي؟ فهنا بُصّوا إحنا كنت جاية مصدّعة جدًا، جدًا، وجوزي برضه نفس الحال، كنا جايين مصدّعين أوي. فهو دخل علشان يجيب قهوة
ما لقاش قهوة فلقى بس غير النسكافيه. إحنا طبعًا هو مقاطعة بس لقاه بقى وقتها واضطر إن هو يجيبه، لإن خلاص يعني كانت دماغنا خلاص مش قادرة، ما شربناش قهوة. اللي أنا كنت شربته ده كان كابتشينو، والكابتشينو بيبقى خفيف أوي وإحنا متعودين، لا إما القهوة اللي هي البلاك اللي هي اللي هي سريعة الذوبان، أو القهوة اللي هي العربي اللي هو البُن. غير كده الصراحة لأ، دماغي ما بتتكيّفش ولا بتصحصح من الحاجات التانية اللي هي بقى النسكافيه اللي هو الكابتشينو، أو الحاجات اللي هي بتبقى فيها المبيضات ديّة. لأ، ما باعرفش إن أنا أشربها الصراحة، مش بتدّيني نفس النتيجة بتاعة القهوة أو النسكافيه. كمان قشّرت هنا شوية بقى من الاستفندي ده، قُلت إيه عندنا بدل ما يضرب يعني نلحق نخلّصه، لإن الصراحة لمّا جوزي بينزل السوق بيجيب لنا يعني حاجات الحمد لله يعني كتّر خيره. المهم بيجيب لنا حاجات يعني إيه، يعني لو قعدت يومين في برّه التلاجة بتبقى يعني الفاكهة، لو قعدت يومين برّه التلاجة يعني نحمد ربنا كده ونبوس إيدينا وِش وضهر. فطبعًا تنقية الرجالة غير تنقية الست الصراحة، يعني ما شاء الله الستات كلّهم تحسّي إن هُم خُبرا كده يعني سبحان الله. يعني أنا وأنا صغيّرة لمّا كنت بانزل السوق، ساعات لمّا كانت يعني مامتي تبقى تعبانة أو كده، كنت بانزل السوق أنا، مع إني كنت صغيّرة يعني مثلًا 12 سَنة، 13 سَنة، اللي هو في أولى إعدادي حاجة زي كده، بس كنت أجيب الحاجة ما شاء الله زي الفل. ليه؟ وأمي كانت تستغرب، بس أنا أقول لها يعني الحاجة زي ما كنت باكلها زي ما أنا باجيبها، يعني باجيب أشوف الفاكهة أنا باكلها عاملة إزاي، فباروح أجيب نفسها برضه، فبتبقى الحاجة ما شاء الله جاية مضبوطة. الست برضه ليها نظرة غير الراجل، وفي رجالة برضه شاطرين، بس الصراحة يعني نقول 100% أو 99% من الستات أشطر من الرجالة بكتير في أمور البيت يعني، على الأقل يعني. بس هي ما شاء الله يعني الست تكسب الراجل في أي حاجة الصراحة، يعني ما شاء الله الست بتبقى أذكى من الراجل بكتير. هنا قُلت أعمل شوية خضار كده، ده خضار مشكّل، وعملت شوية رُز صغيّرين مع الأكل بتاع امبارح وخلاص على كده، يعني قُلت الحمد لله كده بقى إيه، ألف حمد وشكر ليك يا رب. الأكل بقى إيه، خفيف برضه مش تقيل أوي. وبس هنا كنا المفروض المقطع ده بعد ده، بس يالّا. إيه ده اتلخبطنا والّا إيه؟ إحنا بنعيد من الأول ليه يا ولاد؟ يالّا خير، قدّموا بقى الحتّة دي. لإن أنا خلاص منتجت ومش هاقدر إن أنا أعيد التسجيل ده من الأول، فقدّموها أنتم بقى وخلاص على كده. المهم اللي إحنا كنا عاملين كيكاية كده كنا جايبينها، شاريينها كده من السوبر ماركت اللي هي الكيكاية العادية، جبناها وقُلت أعمل جنبها بقى إيه، شوية شاي كده وخلاص على كده، تمام. كانت لسه دافية، كانت لسه صابحة، فقُلت أقطّعها بس هي كانت سخنة، فعشان كده ما طلعتش معايا الشرايح مضبوطة، يعني طلعت معايا مكسّرة شوية. طلّعتها كده بإيدي ما كانتش ضابطة خالص، يعني ما عرفتش إن أنا أطلّعها كويس. بُصّوا طلعت مفرفتة أوي بس كويسة، بس والله كانت حلوة يعني كانت خفيفة أوي وكان طعمها حلو، تمام. وعملت بقى شوية شاي كده جنبها، بس هي كانت حلوة كانت بالبرتقان، فكانت خطيرة أوي. أنا باحب أوي الكيكة اللي بالبرتقان دي، مع إني وأنا صغيرة ما كنتش باحبها، بس الأيام دي بقيت باحبها جامد. فبس كده زي ما أنتم شايفين الدنيا مشيت معانا إزاي. وطبعًا عايزة أشكر كل أخت على كل الكلام الحلو، وعلى كل اللايكات الجميلة والاشتراكات اللي زي العسل، يعني بجد كتر خيركم وده جميل بجد يعني إن أنتم وصّلتوني ل1000 مشترك، فيعني الحمد لله يا رب. حتى لو هو بعد تعب، بس الحمد لله لقيت حد يقدّر التعب ده، وحد إن هو يدعمني، فكتر خيركم كلّكم. وطبعًا يا ريت يعني أقدر اللي أنا يعني أكون عاملة حاجة تستاهل فعلًا الاشتراكات اللي أنتم حاطينها ديّة، أو اللايكات اللي أنتم بتحطوها لي. هنا كان جوزي جه فكان جاب لنا شوية شيبسي يعني وشوية حاجات كده، كان خرج ورجع تاني. وهنا بقى قُلنا إيه نغسل ونشطّب المواعين. طبعًا كنا حطيت الغدا بس كنت قاطعة، فما عرفتش خالص إن أنا أصوّر معاكم. فزي ما أنتم شايفين هنغسل بقى المواعين مع بعض. وطبعًا يعني من أكتر الحاجات اللي أنا باحبها في الفيديوهات كلّها هي غسيل المواعين. طبعًا إحنا هنغسل المواعين النهارده والبوتاجاز وإيه، هنروّق على نفسنا خالص. هنروّق على نفسنا إيه، هنروّق على المطبخ. هنشطّب بقى المطبخ ونشطّب الدنيا دي كلّها ونخلّي الدنيا كده بتبرق. والله يا بنات يعني بجد في قناة اللي أنا كنت عاملاها قديمة، القناة دي عايزة أقول لكم إن أنا تعبت فيها 5 سنين، والله العظيم 5 سنين. جابت 3000 مشترك، بس أنا
ما كنتش عارفة أمشّيها صح. القناة دي كنت كل شوية أعمل فيديوهات حلوة أوي وبجد وأبقى مقتنعة بيها وكل حاجة تمام، والفيديوهات تعلى وتجيب مشاهدات عالية وما يبقاش ناقصني غير 200، 300 بس ساعة، وفجأة أتقفل وأحس إن أنا متضايقة وأحس إن لأ القناة أنا مش عارفة أقدّم فيها حاجة كويسة، أروح زي الشاطرة كده أروح ماسحة كل الفيديوهات. لحد ما القناة وقعت وطبعًا كل الساعات والحاجات اللي أنا كنت باحوّش فيها كلّها نزلت وكلّها بقت زيرو، فالحمد لله. طبعًا هي لسه موجودة والمشتركين لسه موجودين وكل حاجة، وكان عليها ناس حلوة والله العظيم وكانت كومنتاتها كانت زي العسل، بس حصل ظرف خلّاني ما أعرفش إن أنا أنزّل حاجة على المنتدى فيها للقناة الجديدة. يعني حصل شوية ظروف كده وحاجات ما عرفتش إن أنا أنزّل، فهي برضه موجودة بس أنا مش عارفة أنزّل عليها منتدى خالص ولا أنزّل عليها أي حاجة، زعلانة جدًا عليها وعلى إني تعبت فيها، بس أنا برضه كنت يعني باستغبى وكنت بامسح الفيديوهات وكده، فكانت القناة كل ما ترفع تُقع، كل ما ترفع تُقع. القناة دي بقى عايزة كل شوية شغل، يعني نصيحة مني طبعًا لأي حد بيشوفني طبعًا لو بتقدري كل يوم تنزّلي فيديو نزّليه. وتحددي لنفسِك ميعاد معين، بلاش تضبّطي يعني بلاش تعمليها الساعة 10:00 وبكرة الساعة 11:00 بكرة الساعة كذا، حاولي إن أنتِ تضبّطي ميعاد معين ينزل فيه الفيديوهات، يوميًا ينزل بنفس النظام. الموضوع ده بيخلّي معاكِ الفيديو ينتشر أسرع وأسرع، بيكون ليكِ touchِك كده لوحدِك، فاهماني؟ فالحمد لله على كل حال، كل واحد بياخد نصيبه، كل واحد بياخد رزقه، بس هو طبعًا كلنا مستعجلين، كل واحد عايز الرزق ييجي له فورًا وعايز يعني الحاجة وعايز لمّا يدعي ربنا الدعوة تستجاب في وقتها، طبعًا ده مش حاجة، لازم الصبر وربنا مع الصابرين. ف فدايمًا يعني الواحد لمّا يبقى نِفْسه في حاجة يصبر عليها، يصبر ويدعي ويحتسب كل صبره وكل تعبه عند ربنا، وإن شاء الله ربنا هيجازيه وهيجيبها له، بس في الوقت اللي ربنا شايفه مناسب. يعني ساعات كتير أوي ممكن إحنا نِفْسنا في حاجة، بس ما يكونش الوقت المناسب ليها، إحنا مش عارفين، لإن إحنا آخرنا كده عارفين حياتنا ماشية إزاي، يعني أنتِ عارفة بس حياتِك، أنتِ ولا عارفة مثلًا حياة أقول لِك أقرب حد ليكِ في الحياة جوزِك مثلًا، أنتِ مش عارفة حياته ماشية إزاي، ما أنتيش عارفة هو بيعمل إيه برّه، أنتِ ليكِ الظاهر، بس ربنا عارف كل واحد فينا إيه اللي جواه وإيه اللي هو بيعمله وإيه كل يعني مصير حياته كلّها ربنا في إيد ربنا وربنا عارفه، فأنتِ ما تعرفيش حاجة، فخلّيها على ربنا وما أنتيش عارفة الدعوة ديّة ممكن لو دلوقتي تبقى وحشة ليكِ، بس ربنا شايل لِك وقت معيّن تكون الدعوة دي لمّا تستجاب إن شاء الله تبقى يعني لو أنتِ فاكرة إن هي هتنفعِك فإن شاء الله هتنفعِك 24. فحاولوا إن أنتم تحتسبوا وتصبروا، بلاش الاستعجالة، بلاش كل واحد خلاص عايز حاجة فخلاص لازم تحصل ولازم تيجي، طبعًا هو كل واحد عايز ونِفْسه الحاجة بسرعة تيجي والحاجة الدنيا تضبط وكده، بس ده حال الدنيا، ده حال الدنيا، إن شاء الله ربنا معانا كلنا يا رب، كلنا أكيد لينا أماني ولينا أمنيات ولينا أحلام نِفْسنا نحققها آآ بس مستنيين يعني الفرج إن شاء الله من عند ربنا بإذن الله، مش هنقول أكتر من كده. بُصّوا يا بنات البوتاجاز بتاعي ده اللي كان سألني عليه قبل كده، البوتاجاز ده يا بنات أنا جايباه ب120€ من واحد عراقي هو عراقي يوناني بيجيبه لحد البيت ب120€. هو البوتاجاز بيكون عبارة عن واحدة كهربا و3 غاز تمام، والشواية كهربا والفرن من تحت بيبقى غاز تمام، جميل جدًا وفيه طبعًا اللمبة وفيه ال اللهم صل عليك يا نبي، ما فيهوش إشعال ذاتي، هو اللمبة بس و وبس وبالكهربا يعني، بس هو ما فيهوش إشعال ذاتي ولا فيه مروحة، هو النظام القديم مش النظام الجديد، بس حلو وشغال ما شاء الله ما باقولش لأ. وتنضيفه علشان الناس اللي بتسألني، تنضيفه لمّا أنا باحس إن هو متوسخ أوي، يعني هتشوفوا دلوقتي البوتاجاز بتاعي عامل إزاي، بُصّوا هو متوسخ، فأنا غسلته كده بالسلكة اللي حوالين العلبة الكهربا دي أنا باغسلها بكلور،
وبتبقى بقى معايا زي الفل. بس الصراحة المرة دي أنا ما غسلتهاش لإن الكلور كان خلصان من عندي، فما عرفتش إن أنا أغسلها، تمام. بس أنا غسلتها كده بالسلكة، بس لو عندِك سلكة ناعمة أو الإسبونشة اللي هي فيها سلكة دي بتكون أحسن ومش بتجرحه، لإن هو بيجرح برضه بسرعة، يعني هو غير الستانلس، هو عامل زي الصاج، مش ستانلس، هو صاج، تمام. فيعني إيه الخامة تختلف. بس هو بسم الله ما شاء الله يبان جميل، جميل جدًا ما شاء الله وشغال حلو، والصراحة في تايمر برضه وفي كل حاجة، والعين الكهربا دي الصراحة جميلة الصراحة يعني. لو الأنبوبة خلصت أو كده بتشتغلي بيها، وبس هي عايزة إن أنتِ تسخّنيها الأول وبعد كده إيه تحطّي عليها الحاجة تسخن وبعد كده تشتغلي عليها. يعني مش زي العين الغاز العادية، لأ دي تختلف لازم تسخن الأول. بس لو هي سخنت والحاجة سخنت فيها ما شاء الله بتقلي فيها وبتعملي فيها كل اللي أنتِ عايزاه، بتطلع معاكِ زي الفل. فبس كده يا بنات، يا رب يكون الفيديو عجبكم، ما أكونش طوّلت عليكم كده في الكلام، ويكون كده الدنيا بسيطة وسهلة النهارده، ويا رب تكونوا يعني استفدتوا أو يعني قضيتوا معايا يوم كده وأنتم فرحانين ومبسوطين. أشوفكم إن شاء الله في فيديوهات تانية كتير، وفي أمان الله ومع ألف سلامة.